Espérance عندها قداش من عام تو تجري تحب تربحنا في الدربي بال huis clos ولا مش huis clos. الافريقي بريستيجها كبير، فهمتني خويا؟ donc صعيب ياسر باش نجم تربحنا اليوم. كان جيت تحسب عندها confrontation directe بيننا وبينهم، فايتينهم برشا برشا بيناتنا وبينهم. لازمهم 7 سنين يربحونا aller-retour، وان شاء الله يخلطوا معنا ex æquo. الافريقي تربح وتفوز بالمباراة وناديو ال championnat ل l'Étoile. انتصار جاي في حقه و5 سنين تعبنا عليه. صحيح الكونفرنسية كانت avantagée، معنا يوسف المساكني، ليونيل ميسي في تونس، هو اللي خلق الانتصار. هدف ممتاز جدا، هدف حاجة قوية برشا، هدف عالمي برشا. ال club يعني في ال partie ات لازمها تكور، ما تكورش. لازمنا باش نربحوا partie ات الكل. كي تجي تشوف تلقانا مستحقين نربح facile، غير ما حلش معنا من قبل في partie اتنا، تعادلنا وربحتنا مرة ولا زوز في 7 سنين. هذيك هي الكره، فيها ربح خساره، nul. مبروك للترجي، ان شاء الله تهز البطوله. كوروا خير منا صحيح، لا غالب، هذيك هي، يستحقوا الربح. زوز وخيان، وان شاء الله مبروك للترجي، ان شاء الله مبروك للترجي. المهم تحيا تونس.